الدعاء الذي اهتزت له أبواب السماء، الدعاء الذي ينقذ وينجي كل مظلوم مكروب محزون، الدعاء الذي قال فيه أنس بن مالك رضي الله عنه: من توضأ وصلى 4 ركعات ثم دعا بهذا الدعاء استجيب له مكروبا كان أو غير مكروب. ما هو الدعاء؟ اسمع: يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، أسألك بعزك الذي لا يرام، وملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ